لولا النساء، أبيات بقلم الشاعر الدكتور علي بن يحيى البحيري. إن النساء سحائب من رحمة وعبير روض طيب النسمات، لولا النساء لما بلغت مكانة ولما سموت لذروة الدرجات، لولا النساء لما بلغت مكانة ولما سموت لذروة الدرجات، لولا النساء لما بلغت مكانة ولما سموت لذروة الدرجات. هن الحياة لنا وهن ملاذنا ويد تساند لحظة العثرات، بأكفهن لكل صدر جنة من سندس ونمارق الجنات، وبهمسهن سلى النفوس وأنسها وصدورهن مناهل الرحمات. يكفيك أمك جنة وسعادة والبنت أطيب منبع السلوات، والأخت نعم مليكة وأميرة وكذا النعيم ببسمة الزوجات، ولزوجها سكن وروضة راحة وزلال غيث طيب القطرات. لولا النساء لما شذا ورد ولا للهل أي مكانة بحياتي، أو كان من ثمن لأي جواهر والملح جاوز أروع الماسات، أو كان للذهب الثمين تلألؤا إن لم يعلق في صدور بناتي، أو للزهور وكل ورد من شذا دون النساء ونفحة الوجنات. بعيونهن الكحل رغم سواده يسبي العقول بأسرع اللحظات، لولا النساء لظل صخرا جامدا عبر الزمان كسائر الصخرات. هن الجمال ولا جمال بعيشنا إلا بهن بدائع الآيات، هن الجمال ولا جمال بعيشنا إلا بهن بدائع الآيات.